السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على لي 7 برينسيپ دو لا كونطابيليتي. درت هذا الفيديو هذا حيت بزاف الناس كيهضروا على اشنو هما هاد لي 7 برينسيپ، كيفاش غادي نستخدموهم، كيفاش غادي نخدموا بهم، كيفاش منين جاو، يعني لاش كيليقوا. هاد لي 7 برينسيپ هادو هما من الاساسيات ديال لا كونطابيليتي، وضروري كنخدموا بهم بلا ما نشعروا. الا تعلمنا لا كونطابيليتي ولا قريناها راه كنخدموا بهم، وخصنا نكونوا عارفينهم باش ما نخرجوش على النطاق ديال لا كونطابيليتي. بالنسبه لهذا الكور هذا موجه للناس اللي ديبيتون اللي باقي ما عارفينهمش. كنتمنى انني نوصل لكم المعلومه بشكل واضح. ولا عندكم اي تساؤل يمكن لكم تخلوه لي في لي كومونتير. غادي نبداو على بركه الله. غادي نبداو باول حاجه شنو هو لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. هذا لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل هو اللي جاب لنا هذوك لي 7 برينسيپ دو كونطابيليتي. وهذا لو كود هذا ظهر لنا في لو 25 ديسمبر 1992. Définition dialogue, c'est un ensemble de règles permettant la comptabilité de fournir une image fidèle de la situation de l'entreprise. هو مجموعة من القواعد اللي كتمكن لنا لا كونتابيليتي ديالنا انها تعطينا واحد ليماج، واحد الصورة واضحة على الوضعية ديال l'entreprise ديالنا. Le code général de normalisation comptable permet de savoir une idée claire sur le patrimoine de l'entreprise. هذا الكود هذا كيمكننا من اننا ناخذ واحد الصورة واضحة على الممتلكات ديال لونتربريز. اشنو عندها لونتربريز، اشنو كتملك، سا سيتياسيون فينانسيير، الحاله الماديه ديالها، سون نيفو دو ريزولتا، وشنو كتحقق لنا هاد لونتربريز à travers l'obligation pour l'entreprise de tenir un certain nombre d'états de synthèse qui diffèrent du modèle normal au modèle simplifié. هاد لونتربريز هادو كيعطونا لي زيتا د سانتيز بيان سور، سواء كانوا موديل نورمال ولا موديل سامبليفي. وانا غادي نطرق لكم هاد النقطه الا كنتم ما عارفينهاش باش تبقى عندكم في الذاكره. لو موديل نورمال بريفي بور لي غروند انتربريز، يعني كتعطي لنا الشركات الكبار هما اللي كيديروا هاد لو موديل نورمال اللي كيحققوا لنا واحد الشيفر دافير supérieur ou égal à 10 millions de dirhams، كبر او لا قد 10 المليون ديال الدرهم. et les obligés à publier 5 états de synthèse، يعني مفروض عليها انها تعطينا 5 l'état de synthèse: le bilan, le compte de produits et charges, l'état de synthèse, l'état de solde de gestion, pardon, tableau de financement et état des informations complémentaires. لو موديل سامبليفي اللي كيعطوه لنا لي بتيت مويان انتربريز، يعني الشركات الصغار واللي المتوسطين اللي كيحققوا لنا واحد الشيفر دافير صغر من او لا كيساوي 10 المليون ديال الدرهم. وهاد لي زونتربريز هادو ماشي مفروض عليهم انهم يعطونا 5 ليطا د سانتيز، فهما كيكتفيو بالبيلون او الكونت دو برودوي دو شارج سي بي سي. Les entreprises doivent tenir une comptabilité dans les conditions suivantes. هاد لي زونتربريز كيديروا واحد الكونتابيليتي في الظروف التاليه: تونير اون كونتابيليتي اون موني ناسيونال، خصهم يديروا لا كونتابيليتي بطبيعه الحال بالعمله ديال الدوله اللي نتوما فيها. امبلويي لا تكنيك دو لا بارتي دوبل، هذه من الضروري لا استغناء عليها. اي اوبيراسيون كاين فيها لا بارتي دوبل، خرجنا واحد السلعه في مثلا اشنا هو الكونتر بارتي ديالها، شرينا واحد السلعه منين خديناها، خلصنا واحد الفورنيسور منين خلصنا، ضروري من لا بارتي دوبل. S'appuyer sur des pièces justificatives datées conservées classées dans un ordre défini susceptible de servir comme moyen de preuve et portant des références de leur enregistrement en comptabilité. أي entreprise ما المفروض عليها انها تحافظ على اي بيس جوستيفيكاتيف، سواء كان بونت كوموند، فوتوكوبي ديال شي شيك، لي فاكتور، اي حاجه متعلقه بها ولو انها تبان بسيطه خاصها تحافظ عليها لمده ديال 10 سنين. respecter l'enregistrement chronologique des opérations. bien sûr اي اوبيراسيون دارت خاصها دار في لا دات ديالها باش نبقاو محتفظين على هذاك التسلسل الزمني ديال لي اوبيراسيون. Tenir des livres et des supports permettant de générer les états de synthèse contrôlés par inventaire de la valeur d'actifs et de passifs. ندوزو دابا لي 7 برانسيپ وغادي نشرحو كل وحده بوحدها على حده. لو برانسيپ دو كونتينيتي d'exploitation. اش كيقول لنا هذا لو برانسيپ؟ selon le principe de continuité d'exploitation, l'entreprise doit établir ses états de synthèse dans la perspective d'une poursuite normale de ses activités. أي entreprise عندها في la durée de vie ديالها 99 عام، يعني كتعيش 99 عام.
دونك اي انتربريز غادي تبغي تحافظ على لاكتيفيتي ديالها باش تبقى مستمره. هذا هو لو برينسيپ دو كونتينيتي ديكسبلويتاسيون بغيف. لو برينسيپ دي بيرمانونس دو ميثود. L'entreprise établit ses états de synthèse en appliquant les mêmes règles d'évaluation et de présentation d'un exercice à l'autre. Entreprise مثلا خاصها تبقى دير لينا نفس في ليتا سانتي ديالها نفس الطريقه اللي تبقى متبعه، ما تبقاش تغيرها كل مره دير هذه كل مره دير هذه، خاصها تبقى متبعه نفس الطريقه. مثلا خدامه بلا ميثود ديال لي فون باغ اكزومبل وبغات تبدلها، خاصها تعطي دي بياس جيستيفيكاتيف ليطا وخاصها تطلع على الوراق ديالها وتخدم عليها وتبرهن ليطا علاش هي بتبدل هذيك لا ميثود باش خدامه. عاد يمكن يمكن لا، يمكن تقبلها يمكن ما تقبلش ليها باش تخدم باش تبدل ليطا ديال الميثود ديالها. لو برينسيپ دو كو هيستوريك. La valeur d'entrée d'un élément inscrit en comptabilité pour son montant exprimé en unité monétaire courant à la date d'entrée reste intangible. La valeur باش كيدخل عندنا اي برودوي شريناه، اي ماتيريال شريناه مثلا لونتربريز كيبقى غيست انتونجيبل، ما كنبدلوش باش اونغيسترا باش كيبقى، واخا تبدل القيمه ديالو في السوق واخا ما عرفت شنو كتبقى القيمه ديالو باش شريناه هي باش تونغيسترا. Quelle que soit l'évolution ultérieure du pouvoir d'achat de la monnaie ou de la valeur actuelle de l'élément, se réserve de l'application de principes de prudence. كما قلت لكم اي ماتيريال خديناه كيبقى اونغيستري بنفس المونطو اللي شريناه به في لا كونطابيليتي ديالنا، واخا تغير ليه القيمه ديالو على برا واخا اي حاجه كيبقى بداك الثمن باش خدينا حنايا. Le principe de spécialisation de l'exercice. Les charges et les produits doivent être en vertu du principe de spécialisation des exercices rattachés à l'exercice le concerne effectivement et à celui-là seulement. هنايا كل اكزرسيس كيبقى يعني بوحدو، ما كنخلطوش ما بين لي زيكزرسيس. كل اكزرسيس والاكزرسيس كما كتعرفوا كيبدا لنا من لو 1 ان حتى لو 31 12 ان. هذا هو الاكزرسيس، هذا ستان اكزرسيس كونطابل كيبدا عندنا من شهر من واحد من لاني ان، يعني من لاني 2000 2020 2000 حتى كيسالي لينا في 31 شهر 12 من نفس العام. وهذا الاكزرسيس هذا كيحافظ لنا على لي زوبيراسيون اللي درنا فيه. ما يمكنش مثلا ندخلوا في واحد اوبيراسيون ديال قديمه جايه من 2000 ولا جايه من مثلا 2020، حنا دابا 2020 ونجي انا ندخل فيه واحد لوبيراسيون اللي درتها في 2018. ما يمكنش الا كان مثلا شي حاجه تخلصات في هذا العام، ماشي نجيو ندخل مثلا واحد الكليان كنت كنسالو من شحال هذا ما خلصنيش غادي يخلصني في هذا العام، ديك الساعه غادي ندخل بهذيك لوبيراسيون كي دارت اشنو خلص لنا هذا الفورنيسور وديال شحال لو مونطو وديال اش من عام، كلشي غادي تونغيسترا لنا كما هو وكلير. دائما لا كونطابيلتي خصها تكون واضحه وما خصناش نخلطوا ما بين لي زيكزرسيس. واحد الفورنيسور مثلا خديت عنده انا هذا العام ولكن ما نخلصوش حتى العام الجاي، ما غاديش نقول بانني ما نخلصو، غادي نكتب لوبيراسيون شنو هي وغادي نخليها كريدي. العام الجاي فاش نخلصو غادي ندير بانني خلصتو. مفهوم؟ لو برينسيپ دو بريدونس. هاد لو برينسيپ هذا كيقول لنا لا بلو فالي كونستاتي entre la valeur actuelle d'un élément d'actif et sa valeur d'entrée n'est pas comptabilisée. La moins-value doit toujours être inscrite en charge, même si il apparaît comme temporaire à la date d'établissement des états de synthèse. هذا لو برينسيپ هذا شنو كيقول لنا؟ كيقول لنا باننا مثلا الى عندنا شي مثلا بعنا لي برودوي بعناهم وباقي ما خديناش الفلوس ديالهم، ما نونغيستروهمش في لا كونطابيليتي ديالنا حيت مازال ما عندنا في يدينا حتى شي حاجه بهذا المعنى. يعني لا ما شديناش الفلوس نيت، ما دخلناش هذيك الفلوس بصح الكونت ديالنا ولا لاكيس ديالنا ما عندناش، ما خصناش نسجلوها في لا كونطابيليتي ديالنا، ما خصناش نديرو باننا راه صافي راه تسجلات عندنا في لا كونطابيليتي ديالنا حيت كتحسب علينا. ولكن الا كان هادو سوسون دي شارج مثلا من المحتمل كنديرو دي بروفيزيون اللي هما غادي تقراوها مازال في العام الجاي ان شاء الله،
كنقولوا باننا من المحتمل اننا نخلصوا واحد الشارج علينا، هذه كندخلوها في لا كونطابيليتي ديالنا، حيت احتمال نخلصوها باي لحظه كنديروها في لا كونطابيليتي ديالنا وكتبقى بروفيزيون. لو برانسيب دو كلارتي من العنوان ديالو واضح. بالنسبه لو برانسيب دو بريدونس كتعني بحال الاحتياط، بحال كتعني يعني الاحتياط، كيفاش غادي تتعامل مع دوك لي زوبيراسيون اللي ما واضحينش عندك. بالنسبه لو برانسيب دو كلارتي هنا الوضوح. En application de ce principe, l'entreprise doit organiser sa comptabilité, enregistrer ses opérations, préparer et présenter ses états de synthèse conformément aux perspectives de présent bilan plan comptable. هنايا اي اوبيراسيون كانت عندنا كنورجستروها في لا كونطابيليتي ديالنا على حسب الكود ديالها في لو بلان كونطابل، الرقم ديالو بكل شيء كتونغريسترا واضحه وباينه والسميه كتكون كامله. ما كنبقاوش نديرو ديك يعني شنو كيسميوها لابريفياسيون ابدا، كتونغريسترا كامله في لونغريسترمون كونطابل ديالنا. هذا هو لو برانسيب دو كلارتي، يعني باش تكون لوبيراسيون واضحه وباينه. Le principe d'importance significative. Selon le principe d'importance significative, les états de synthèse doivent révéler tous les éléments dont l'importance pour effectuer les évaluations et les décisions. هذا كيكونوا مسؤولين عليها لي شاف ديال لا كونطابيليتي. خاص اي حاجه ما ناخذوا فيها القرارات ديالنا ولا يعني نقولوا راه صافي راه دازت الا واننا نتاكدوا منها ونكونوا عارفين اشنو داز في هذيك لا كونطابيليتي ديالنا، وهذا كيبقى تحت مسؤوليه لي شاف ديال لي كونطابيليتي، يعني خصو الا دار شي حاجه يتحمل المسؤوليه ديالها. هذا هو البرانسيب دامبورطونس سينيفيكاتيف، يعني خصني نشوف ونعاود ندير ليفالياسيون ديالي ونعاود نتاكد من اشنو كندير في لا كونطابيليتي ديالي. المهم انا عطيتكم اون بغيف، كنتمنى انني نكون وصلت لكم المعلومه، والا كان عندكم شي تساؤل على شي برانسيپ ولا شي حاجه يمكن لكم تعاودوا تسولوني باش نعاود ندير لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله. في امان الله.